السلام عليكم، صباح الخير عليكم، ازول، good morning. كما عودناكم كل week-end، كل جمعه، سوق، vlog وغير جديد. دوك يتعمروا الكاجات ونشوفوا واش كاين. اللي ما راش abonné دير abonné ويدق الجرس. مرحبا بكم، السلام عليكم. صباح الخير عبد الرحمن. صباح الخير. واش عندك هنا موانو؟ عندنا موانو مربي فرخ. مربي متشكا. متشكا. والهدف ديالو علاش تربيوه؟ حنا لقيناه طايح. حنا لقيناه طايح ربيناه باش ما تاكلوش القطوطه. يعطيك الصحة، بارك الله فيك. شحال راك تبيع فيه هذا؟ هذا 350. الله يبارك. لا ماشي 350. شحال؟ هذا اللي نبيعو مع femelle تاعو 200,000. وهذا ماشي زعما مصيدو طايح فرخ من العش. على بالي خلي. والله هذا ماشي باش الناس ما يقولوش راهم يصيدوا. لا باينة. كاين عباد هذا طاح فرخ من العش. السيد وحرضنا عليه واش حيدير به هذه؟ كي يقدروا يكوبليو به les canaris. واش يخدموا به؟ يخدموا به. ميلي يخرج ميلي تاعو. وهذا ما شاء الله تما واجد اللي يحب يخدم ما شاء الله. صحيت. وعندي femelle تاعو بالابيض راهي واجدة. طلع في اليد. مازال انا جبتو من الدار ماشي باش نبيعو باش نتفاهم معاه. هيا خلاص. نبيعو complet couple. هيا OK. وعندنا les bas croisés اللي تحبوا توريهم. صح. bas croisé couple هادية. شوف ال bas croisé couple مصيدين غابه كيف كيف عندهم عام. وري الريش تاعهم هاوليك. هم يفينيو الريش الاخراني هذا. واش دير؟ هذوك كبير. هكذا تعيط لي خو، راني قدامك انت ما كيكون عندك حاجة. مازال كاين اللي الصورة مشيت تا واحد. شحال نهضروا في بلاصتو. قلت لك واش عندك؟ شحال bas croisé دا couple؟ 300,000 couple. يلعبوا كيف كيف، يمشوا كيف كيف، مصيدين كيف كيف. يعطيك الصحة خو. السلام عليكم. Satiné épais yeux rouges الله يبارك. شحال داير satiné هذا couple هادي ولا؟ لا deux femelles. Deux femelles الله يبارك. شحال دير الوحدة هكذايا satiné خو؟ Épais في ال épais. مازال ما سمعونيش. راك داير لهم سومه تاع. على كل حال رقم الهاتف قلت لي ما كان له. بارك الله فيك حبيبي، يعطيك الصحة. وال frisé هذيك ما داير لها سومة؟ Frisé 500 دينار. 500,000. Femelle ثاني؟ Femelle قاعد femelle. الله يبارك، يعطيك الصحة خو. ما يبانش على كل حال. ايوه بابا معك، راني معاه ويطوير ويسلم عليك، راني في سراقه تلاقيتو له ساره. هاي يعطيك الصحة. الله يسلمك، يعطيك الصحة. سلم عليك. فروخة كناري مازال ما سوموش مالك. السوق كاع ما سوموش اليوم. بصح الزاوج باين عنده سومتو ياخذ. دوكا l'ordinaire قول لي اعطيني قال 100,000 120. السلام عليكم. 150. سومتو شحال كيما تحب تبيع. على حسب السوق خويا. اسمع يلحق 300,000 تقول 300,000. يلحق 300 تبيع 300. سومتو انت 300 تشوف فيه. بيناتنا. لا 300 كيما يقولك بالزيادة كاع في الفايدة. سوقو باين يا راجل. البادا couple هادي البادا خو. فيمالات في زوج. بادا de Java. السلام عليكم. مقنين عامين شراقة توداي. مازال ما ساوموش السوق. السوق مازال ما فتحش تما شغل هكذا. والله الزاوش ما ساوموه. الزاوش ما عنده سومه اليوم. À part موانو اللي هي كتباع couple موانو ب 400,000. على كل حال مقنين دوك باينة، دوك لازم واحد يسمع بالك ولا بصح كيما ال canari ordinaire تقول لي انايا مازال ما ساومونيش. هذا قلت لي 5 سنين. خسر فينا يا. ما حبش يتصور. ما حبش يتصور. يعطيك الصحة اخو. ومن بعد نضربو دورة بالك تكون كاينة سومة ولا تليفون. بارك الله فيك صحيح. الليك النعار شحال هو؟ 100,000 شليك. الله يبارك. واش عندنا هنايا؟ les perruches قلت لي تكوبليهم تا normal بيض مع صفر، lutino مع الالبينو عادي، ما يعطيك الابيض والصفر عادي. الابيض البينو والصفر lutino. 300,000 كوبله هادية. هادي شحال دير؟ 300. الله يبارك. وعندنا كوبله هنايا mâle bleu bleu blanc femelle اللي قلت لي بيضة بيضة zéro. هذه ثاني 300. الله يبارك. ادخل في العشاء، دخل داخل mangeoire. السلام عليكم. موزايك شحال l'année تاعو؟ 2017 هذا؟ la bague bleue هذيك تاعو 2017 صحيح. الله يبارك. شحال دار هذا اخو؟ كيما جا في 400 مولا. خلينا رقم الهاتف مشى. 07 07 81 09 40 32. اول زاوش عنده رقم الهاتف وعنده numéro تاع البيع. السوق مازال ما فتحش، واحد ما عطاولو سومه. هاوليك الله يبارك، يعطيك الصحة خويا. هذا عمرها فروخة ordinaire او يقول 150,000. قالوا لي 6 mois 5 6. نعم هذا 100,000 واحد. هذا عندك سومة، هذا عندك سومة تعطينا سومة تاعك. الله يبارك. جاس كوبلا هادو خو؟ لا تيوات في زوج. شحال طالبين في الحبة؟ سيدي علي شوف السيد باش يلونسي لك. سيدي علي شحال طالبين في الحبة؟ وراهم كاين ثلاثة ordinaire. ال jaspe اهضر لي على ال jaspe خليك من ال ordinaire. راني داير لهم 900 داير prix في زوج الوحدة. الحبة الله يبارك. عندهم رقم الهاتف؟ عندهم. شحال numéro؟ عندهم 73 07 73 06 06 64 20 64 20. اللي ما intéressé femelle ات jaspe مرحبا. الله يربح. ليلي jaspe الله يبارك. مولاه مولا femelle ات jaspe خليوه يسبح لنا شوية. ليلي jaspe طالب فيه مولاه 1.5 مليون 16,000 دينار جزائري. كوبلا satinée الله يبارك. هادو mosaïque rouge copla satinée يقولوا. لا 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 كناري الله يبارك. صح وليدو. شحال راهم يديروا copla satinée هكذا خو؟ يدير لهم 1600 ان شاء الله. 16,000 دينار جزائري. كاين ما خلينيش هذا نسبه. حب رقم الهاتف تخلي 56 05 56 07 21 47 07 21 47 47. من intéressé يتصل مرحبا بالجميع. شرقة. يعطيك الصحة. السلام عليكم. ايا هم لي منظارة خوتنا 120,000 الكوبلا شابين الله يبارك. 120,000 قلنا يا. وكاين les mandarins japon 150,000. مرة ما مليح. نروحوا لهم من هيك. هادو japonais، قال لك شحال؟ 150,000. 150. هم قال كناري. عنده l'ordinaire شباب نقي. عندي couple canari. شحال؟ يبارك. شحال دايره السومه؟ شحال ديالهم سومه؟ الله يبارك. femelle 350، بيضة ال femelle يا 650. ماشي mosaïque. couple ب 650. هذه ماشي mosaïque، blanc dominant. ما مصفر هذاك ماشي. يعطيك الصحة. ما من حقهم الزعكة. لا فيهم ينوضوا الزعكة. ما عطيتلهمش، ما عطيتلهاش دير العش. كي تطول باش تعطي لها الخيشه وقاعد بدات تنتف. هاني شي الاول تاعها. عسها الا شفتها تاكل فيه. حاضر هاي حاضر. علاش كتنحيو لهم؟ كي ماشي قبل كي تشوفها تاكل فيه عرف بلي بخصوص l'attention، الا تنتفو باش دير به العش هذيك. هذا الناتج على agate بين agate mosaïque rouge و mosaïque rouge femelle هكذا. L'agate تاعك mosaïque rouge فيه les masses، ما فيهش ال masses gris كاع. Gris simple agate classique، agate classique mosaïque و femelle mosaïque. الله يبارك. خرج رايح في ال opale. على كل حال يقعد ordinaire يولي عمل بها والله باش تعاود تولي تسمى واش هو دوكا يكون porteur واش باباك فاهم، باش تعاود تولي اللور تسمى فيها خدمة فاهم، تسمى ما راكش تخدم صافي 100%. وين سرقت المفتاح؟ هذا اللي قول لي كاش اللي درت به ولا والو. اي كتبت مقنين نافذ ما يسكتش. الله يبارك. مربي مع المقانع. الله يبارك. عنده عامين هو. تبيت تاع مقنين. يا ودي ما مربي مع لو كان علقتو كان علقتو ما يسكتش. دوك نعلقو. السوق برك هذا ما كان. الله يبارك. واحد ما راهو intéressé. سموكش في هذا حبيبي؟ لا لا. هبطوا له. ها؟ هبطوا له كاع. خبيه له خبيه له. في مالها هذه؟ مال هدايا مال. في مال. هذه في مال. هذه تغنت في مالها تبع السوم. في مالها تغني غير تبع السوم. شحال في عمره هذا؟ 4 سنين. الله يبارك. ربي خلوي. ها؟ طالع خلوي ولا جان؟ لا لا طالع عند السيد يا. الله يبارك. 4 سنين لازم يتقبل، 4 سنين. ها؟ 4 سنين ماما يتقبل. مدي شوك هذا يا. هذا الشوك مالو في الغابة، قتل له الغابة. مشوكي. قتل الغابة وشرايط. التيفاز. هاو قايل له التيفاز. لا ماشي هذاك هو التيفاز. خلينا ال numéro تاعك إذا حبيت. ها؟ بتخلي ال numéro تاعك، خلينا ال numéro تاعك. شي واحد intéressé يعيطوا لك الا ما بعتوش في الصف. ها؟ خليك numéro. شحال؟ شحال؟ 05 49 05 49 97 97 58 58 48 48. Intéressé يتصل الله يربح. اي والله. شحال داير له سومه؟ مازال ما ساموش. بارك الله فيك. سامو المليح تدو المليح. نسمعوه شوية. السيرة. يعطيك الصحة حبيبي. صحيح. الله يبارك. باش ما نحكموش السيد. شحال في عمره مقنين هذا؟ 6 سنين. 6 سنين. راسو كاري شباب. الله يبارك. هو مروزي bien كاع. ما هذا واجد. وهذا شحال في عمره؟ واحد عامين. 3 ثاني. شحال ديالهم سومه هاي؟ عطاوني 15. عطاو 15 وهنا شحال عطاو؟ مازال. ورقم الهاتف عندهم؟ عندي. شحال ال numéro تاعك؟ 05 53. 05 53. 48. 48. 10. 10. 80. 80. intéressé يتصل، مقنين 3 سنين واجد، الله يبارك. هذا حاب يديماري على الاخر. هذا démarré. من بعد شوية نزوميهم. هذاك الله يبارك. المهم رقم التليفون راهو عندكم، اللي intéressé يتصل. شراقه توداي. صح اخو. السلام عليكم. الزواج يقول لهم السلام عليكم. واش عندك مقانن هنايا؟ سوافج كاع يا اخو الى قدم. الله يبارك. عندهم السومه ولا مازال خو؟ هذه كوبلا من هيك femelle وال mâle. هذه كوبلا قنينه عامين ونص قلت لي، وهذا ال mâle الله يبارك. هاي رامية جناح على بيها، ما من ايه ما من ال mâle مازال ما ربناش. هم طالعين بالعقل. لا هذا العام راه قول لي ماشي واحد لا مازال مروزي. الله يبارك. تقدر تعاود تربوني صح. ايروشوتاتش. حاب تخلي رقم الهاتف خو؟ 05 56. 05 56. 86. 86. 11 21. 11 21. اللي intéressé مرحبا، كاين مقانن. خونا طارق صباح الخير. صباح النور سيدي علي. كمناك بالهوغو رومو، واش راك لاباس؟ قلت لي واقع لك شك فيهم في الجليمه. راني شاك deux mâles، راهم يبانو pour le moment deux mâles. شتي يا خو شهر خونا ما بانش. يا خويا نبلغوا التحية من شراقه، شراقه توداي. شراقه توداي. كيف حكيتهم هادو دوكا؟ دوك علينا وعلى لا دوك انا assuré باللي في الدار deux mâles، طلعت les vieux تاعنا تعرف les deux، قال لك عمي احمد وزهير خونا قال لك مالك اللي كيدي واحد وعاود تجيب له femelle. لا لا ولا انا تذكر على croisé normal، انا هواية ماشي بين يخرج لك الكورك هذا، يخرج الكورك من ومن. معليش يا عطاه الله حبيبي. الله يحفظك العزيز. femelle قلت لي جلوستر داير لها 400. 400 وحدها، 4 ونص بال cage. 4 ونص بال cage. الله يبارك. femelle جلوستر ما شاء الله 400,000. شراقة دوداي يعطيك الصحة. هادي كوبلا اخو، شحال داير لهم سومه الروز هادو؟ عندك perruche وال perruche شحال دار حبيبي؟ الشارف ولا الصغير هذا؟ الصغير 100,000. 240 الكوبلا الشارف، الصغير 100,000 الحبة. خويا صباح الخير. خويا لاباس؟ ça va لاباس والله الحمد لله. fada de Java، شحال يدير fada هذا؟ mâle هذا؟ شحال راه يدير؟ 200,000. الله يبارك. هاني شوف فيه، هاني شوف فيه، هاني شوف فيه. rossignol هذا قلت لي. rossignol. voilà rossignol. هذا سيدته هنا ولا؟ الله جابوه لي من حراش. كل حبيبات هذا العام جابوا لي واحد معرفة جابوا لي من حراش. تاعك شيتو ليك هدايا. صحتك يا. الله يسلمك. ديروا سجنه ولا cage؟ لا سجنه. Oui. سجنه والدود. لا. يعطيك الصحة. عايز ندبر له في المال ان شاء الله. ان شاء الله. خلوي يعني 3 ايام. شحال يسوى هكذا واحد يا خو؟ خلوي كاين يدير 280 300 كاين يلحق حتى 400 كيكونوا خلاوه. شتي يا خو؟ ولا كان يغني تهردت. ولا كان يغني يخبط بعد 800 الفوق. شتي يا خو؟ بارك الله فيك. الصحة. ما كان شحال في عمرو هذا ال doublé rouge؟ ديم والله ما على بالي شحال في عمرو يا عمرك الضبابات تجو كان ثاني كي يكون كبير شارف، يكون شارف وناقص vitamine E يا. هذا نقص ال vitamine E يا. هو يغني. يضرب في bataille cache à cache كلش. صار زوج ضبابات هادو. هادي يعطيك الصحة حبيبي. الله يعيشك ربي يساعدك. أنا 200 بالكاجة. شي عليك بلا كاجة، عندي كاجة. يعطيك الصحة خويا. ما خليني شحال في عمرو قلت لي هذا؟ عامين coupleur. الله يبارك. حاب تخلينا رقم الهاتف عندك زوج مقانن. حاب تخلينا رقم الهاتف. 07 94 75 13 03. لي intéressé مرحبا مقنين الله يبارك. عامين ما شاء الله. لا مشون تاعو شباب الله يبارك. يعطيك الصحة اخو. الله يبارك. شحال في عمرو هذا اخو؟ السلام. ما شاء الله. الله يبارك. على بالي بلي bataille الكاميرا كانت ليها. bataille كلش هو. باهي. شحال طالب فيه هذا؟ 40 ان شاء الله. 4 ملايين. الله يبارك. ما عندوش رقم الهاتف سمحوا لنا. نعم. يعطيك الصحة اخو. فيك يا الله يبارك. دومينو هذا blanc. mâle هذا؟ mâle. الله يبارك. شحال راه يدير هذا؟ ما سامونيش. 3.5 البيع ديالو. 3.5 ان شاء الله. 3.5 ان شاء الله. راه واجد راه ما شاء الله. بارك الله فيك. توفيق بارك. شحال يدير ميلي هكذا اخو؟ 600. 600 هذا. ميلي مقنين. كنارية الله يبارك. والشابة هذه عام عامين. هذه عام. الله يبارك. شحال دير سومتها هذه؟ طالعة jeune هذه. ايه طالعة jeune. باينة. هاي واجدة. الله يبارك. هاي تحل. هاي شوف فيها. شحال دارت هكذا السومة تاعها؟ عطاوني 600. الله يبارك. épingle blanc. بارك الله فيك. الله يسلمك. عطاو 600 مازال شوية. ماشي حاجة. الله يبارك. كوبلا واحد وقيت واحد. كوبي. المذبوح فينش. الله يبارك. شحال دير couple هذا؟ شحال دير couple هذايا؟ 1400 14000 دينار جزائري. المذبوح فينش ديب ما يقول ما قال الله يبارك. لا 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 اسمع صباح الخير وليدو. مالك راح باباك يدور في السوق وخلاك مع les mandarins تاع 40000. امليك les mandarins 400 دينار. فروخه هادو ياه صغيورين. عندهم في الدار، عندهم في الدار ولدوهم. الله يبارك. الله يبارك. كورك شحال راهو الكورك؟ 700 الكوبله. وال demi-anglais 400 الكوبله. الله يبارك. وال calopsitte شحال راهي؟ وال calopsitte شحال راهي؟ شحال راهي calopsitte؟ 700000 الحبة، 7000 دينار جزائري. اليمام القزم pygmée. الاحمر هذا وهذا اليمام القزم شحال هو يدير؟ 100000 اليمام. يعطيك الصحة اخو. شحال في عمره هذا اخو؟ عنده عام. عنده عام. الله يبارك. الله يبارك. تحب تخلي رقم الهاتف ديالو؟ معليش. شحال numéro خو؟ 06 06 98 98 02 02 57 57 55 55. الله يبارك. انا شاد خليه دوك يديماري، دوك يديماري. عطاوك فيه هنا 25. الله يبارك. لو intéressé يتصل. صوت وصورة. صفا يا اخي. يعطيك الصحة اخو. ما شاء الله. كنا مقانن. الله يبارك. هذا sauvage. sauvage. تبيع فيه خو؟ نعم. عنده كاشا. عنده واحد 3 mois هكذا. او يقول شوية ولا؟ ولا 3 mois او يغني هو. الله يبارك. شحال راهو يدير السومه هكذا؟ السومه لا مازال ما ساومونيش، راني داير له 8 800000. ان شاء الله. السبه شحال راهو يدير تاع السبه تحت؟ ما ساومتوش. يدير 7 وقيلا. نهبطوا نشوفوه. 700000. يعطيك الصحة حبيبي، بارك الله فيك. ما تنسانيش في البروكليه. ما تنساش راسك. الله يستر. ان شاء الله صحيح. الله يحفظك. واش عندك هنايا؟ تيوا هذه. تيوا شحال عندها؟ عندها عامين. الله يبارك. ماهيش خادمه عندك والو؟ ماهيش خادمه هذه. واي محلولة، شوف باينة بلي تاع خدمة هذه. شابه هذه اللي حب يخدم يا اخو، عطاونا 550. عطاو 550. هاي تاكل الخيار، هاي حاطه فوق ال buvette، تاكل البراقه. مربيه jeune. ما شاء الله. حاب تخلي رقم الهاتف ديالك؟ خليها هنايا. مانيش حافظه، ماشي ما عندي. ها يا خلاص معليش ماشي مشكل. يا على كل حال كي تقرا les commentaires شي واحد يحوس عليها. انا من les anciens معاك. الله يبارك. انت خونا عطاونا 550 خونا. 550 عطاو انتيو يا خو، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. الله يسلمك. المونداران صباح الخير المونداران. الله يبارك. شحال كوبله حبيبي؟ 120 120,000 كوبله. هذا شباب عجبني، هذا اللي عنده صدرو كحل شي ordinaire هذا mutation هذا. نعم. وعنده اسم ما عنده اسم نسيت انا، ما نعرفهمش كاع مليح، ما نشفاش عليهم. كاين هذو ايزابيل هم ليك، يعطيك الصحة خو. كاين هذا gris، هذا صغيور، هذا كبير، يعطيك الصحة خو. يا غير مداهش. يا غير مداهش، راني فيلمي غير هما، راني حاكمهم، راني حاكمهم غير هما. او الزوم خادم فيهم. الله يبارك. اش قالوا في العرسه ما يشطحوا. اكسبتاتو على بالك. السلام عليكم. في ماله واجدة الله يبارك. غيتحل مالك؟ غيتحل جيب واحد. الله يبارك. شحال دارت السومه تاعها هذه؟ عند الشاري. عند الشاري. شحال الرقم ديالها شحال؟ 0552 0552 81 81 10 0 0 10 0 0. intéressé يتصل. في مالها شحال في عمرها؟ عامين ونص. عامين ونص. الله يبارك. صح اخو. شوف انت اعطيني سوق. المقنين اليوم 700,000 هكذا. 700,000 المقنين شراقه توداي. هاوليك المقنين تاع 700,000 عند خونا في شراقه. الله يبارك. doublure حط هيك doublure. سمعت doublure تاع يزيد زيرالدا. الله يبارك يزيد زيرالدا. وال femelle شحال دارت اليوم؟ ال femelle 450. هذا double rouge cravate. الله يبارك. داروا 750. بارك الله فيك. شحال توري لي femelle؟ بالك هذه ال femelle قلت شحال؟ شهرين ونص هذه. شحال دارت femelle؟ دارت 4 ونص. كوطا الاخرى هذه. خلاص هذه عندها شهرين ونص. même ال vieux كاع كوطا الاخرى. كوطا الاخرى. في ال jeune ال jeune في رمضان هكذا. ال jeune في رمضان مخبي déjà. شحال قلت لي femelle؟ femelle 4 ونص. 4 ونص voilà ما ننساش. بارك الله فيك حبيبي، يعطيك الصحة. السلام عليكم. السلام. sauvage 4 شهور كاجا قلت لي. الصندوق تحل مالك او يغني. حل هو يغني. الله يبارك. شحال داير له سومه هذا؟ وسومه ما ساومونيش بس طالب على ربي 750,000. 750,000. مهتم يتصل، عطينا الرقم الهاتف. والله غير بعث لي واحد message البارح ما حرت واش نجاوبو. قال لي السيد اسمح لي خويا، قال لي السيد مقنين ولا كاين مقنين تاع 300,000. شحال تجاوبو؟ مقنين ميت تاع 300,000 يا اخ. ها مقنين sauvé تاع سابا ويدير شحال هيك؟ 750 cravaté double rouge و 700,000 normal. هذا راهم sauvé مروزي. Même الغنى يكون ordinaire 700,000 750 بانت لي هنايا على حساب السابه لاباس. ما كان لا رقم الهاتف مالك ما تتصلوش. يعطيك الصحة اخو، ربي يحفظك يا رب. L'ordinaire يا l'ordinaire الله يبارك. عطاوك شحال complet؟ 6 كاين. كاين 6 ب 550. عطاوك 550 الله يبارك. والسومه تاعهم من الاخر شحال؟ الاخر 600 نعطيهم 100,000 الحبة. 100,000 الحبة الله يبارك. سوفج يسهل. سوفج مسوفج كرافاطي راهو يتخبط مسكين يعني. شحال عنده cage هذا؟ هذا وين؟ بصحتك يا بارك الله. على تاع cravatée و double rouge شباب. هذا معمر بال jaune pissereau. انا نشوف كرافاطه ومعمر في عين. شوف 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 يا اخو les sous-espèces تاع الشاردونري، هذا ال cravaté وال double rouge وال jaune في الصدر، هذو les sous-espèces اخي على بالك تاع البارفا، تاع البارفا ماشي ال vrai parva تما même croisé ماشي même croisé بيناتهم قانون انواع. يعطيك الصحة بارك الله فيك. شربوني هذا شباب الله يبارك. هذا شباب هذا ليك شيتو ليك يا عطها الله فيه. ادعونا برك ان شاء الله يزيد ان شاء الله يا اخو. يعطيك الصحة ولا غير بارك الله فيك. كي نشوفوك يا اخو مالديك صحة اخو. Cage à rappel antiquité. شحال عندها هذه؟ شحال؟ 55 سنة. 55 سنة الله يبارك. 1900 شحال؟ 60 65 غير قول 65 هكذاك. هادو من الاولين اللي كانوا يخدموا معنا بزاف. الله خاص فيها مقنين يرعد للداخل. Cage à rappel الصغيورين كاع. اي كان عندنا مقنين سيزا حنا بكري يجي في الكارجا هادي. حسوا فاش دما، حسوا فاش تما يعمرها complet. حطيته هو صباح. او حطيته صباح. ما تجيش عليه. يعطيك الصحة اخو. هي يا حبيبي. هاي تصور مع داك تاكل. هاي هاي اطلع اطلع. هاي تصور مع داك تاكل. هي ما تحشمناش. عنده 3 سنين. 3 سنين الله يبارك. شحال طال فيه هذا؟ هذا داير له 23. 23 عاودتو ديروا شوفوا الشطحه ديالو مع كناريا. كناريا هذاك؟ لا ما يشطحش مع والو هذا مقنين. هذا يحفى الله يبارك. عنده رقم الهاتف؟ عنده. شحال ال numéro تاعو؟ 05 05 شحال؟ 05 41 41 85 85 76 76 53 53 الله يبارك. يعطيك الصحة أخو. الله يسلمك. السلام عليكم. سورة موزمبيق شحال في عمره هذا حبيبي؟ عنده 5 شهور cage. 5 شهور cage الله يبارك. Couleur intense. شفتوا اللي صورتو في الأربعة؟ الله يبارك. شحال ديال السومة هذا؟ 700. رقم الهاتف عنده؟ ما عندوش رقم. ما عندوش الله يبارك. 700,000 شراكة توداي يا اخو بارك الله فيك. الله يسلمك. يعطيك الصحة اخويا. وش بيه هذه ضربها ابو عمار؟ ابو عمار مسكين الله. هذه ما تحقرهاش بابو تهلا فيها مليح surtout كي يمتوش. لقيها لها بدات لها والو. هو داويتها كانت كاش كانت ضربنا هكذا. صدقة في حقها. بصح عينها راحت. راحت هو طرد خالها. علاه؟ بالك هذاك الكوفاك باك ماشي شغل. ايه بك الزوجيات غمضت عينو. شوف نقي لها parce que شوف نقي لها ال problème وين راه ماهوش في الاخر في la bactérie اللي يرفدها بوحمه في البارتي. يعطيك الصحة. الله انا على هادي نقي لها بابو نقي لها غير بالماء وبالعقل ما تحكش. قلت لي على نينو 350,000 عطاولو الله يبارك. عطاولو 350 نينو عطاولو 350,000. يعطيكم الصحة كي كنتوا معنا. La prochaine fois ان شاء الله vlog جديد سوق جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه. ان شاء الله. السلام عليكم. ريحتو ما كاش الشعر.